السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي قناة تربية الكناري. أهلا وسهلا فيكم من جديد في هذا الفيديو اللي رح نحكي فيه عن موضوع أسس ومقومات نجاح الموسم. يعني كيف فينا نحصل على موسم إنتاج جيد نقدر نحن نحصل فيه على طيور شغالة في بداية الإنتاج عند طيور الكناري. طبعا قبل ما نبلش بتمنى من الجميع الاشتراك بالقناة والضغط على زر الإعجاب وتشغيل زر التنبيهات لتصلكم إشعارات القناة، ومشكورين سلفا. بالبداية مثل ما بنعرف وبيعرف الكل إنه الطيور بشكل عام بتبلش بعملية التزاوج في بداية فصل الربيع، فصل الدفا، فصل التكاثر. بس الوضع رح يختلف عنا شوي على طيور الكناري. ليش؟ لأنها محبوسة بالقفاص وبالغرف ومحكومة سواء بالدفا أو البرد أو الضوء اللي رح يطفيه ويشغله صاحب البيت. مشان هيك رح يتغير نمط المعيشة وطبيعة الأكل والشرب وحتى النوم. ونحن مشان نحصل على موسم مليح، يعني موسم جيد وناجح، لازم نحن نتبع بعض التعليمات، أو خلينا نقول عنها ونسميها بعض القواعد اللي رح نحكيها ورح يتبعها كل مربي. بالبداية لازم طيور الكناري تكون بدلت ريشها وقعدت بفترة الراحة بعد غيار الريش، وانتهت بالوقت المخصص لها لتبلش بعملية الإنتاج. يعني الذكورة بلشت بالتغريد والأناتي بلشت تلعب بالخيوط وتقعد بالعش، ورح يبين عليها النشاط من خلال الحركة. وهاي رح تكون نتيجة قيام المربي بالتغذية الجيدة والمحافظة على النظافة واستحمام الطيور كل يوم تقريبا، والتشميس إذا ما كان بشكل يومي لازم يكون مرة أو مرتين بالأسبوع في فصل الصيف. وهذا كله بيكون حسب طبيعة وفراغ المربي بالنهاية، لأنه الحمام والتشميس شيء ضروري لنفسية الطير وتحفيزه على التزاوج والإنتاج. ولازم طيور الكناري تكون أعمارها كبيرة، يعني حسب النوع واللون. ممكن اللون الأحمر والأصفر يكون جهوزيته أسرع من الأبيض، اللي ممكن يتأخر حتى عمر 10 شهور أو سنة أو أكثر، لأنه الكناري بهذا العمر رح بيكون اكتسب القوة والجسم والريش المثالي ليبين على شكله إنه جاهز، وحتى الصوت القوي والقدرة على التلقيح بشكل سليم، لأنه رح بيكون جاهز مثل ما ذكرنا من خلال عنايتنا فيه في فصل الصيف ومرحلة الراحة. يعني نحن قدمنا له كل شيء بيحتاجه، وإجا الوقت اللي يقدم لنا اللي بدنا إياه إن شاء الله. ومثل ما ذكرنا حتى لو جهزت بعض الطيور بشكل مبكر، يعني بالشهر السادس أو أقل، بهاي الحالة نحن رح ننتج منها ونستفيد ونخليها تنتج بالبيت. رح نحكي عن هذا البيت شوي اللي هو القفص. القفص اللي رح تعيش فيه هاي الطيور لازم يكون واسع ومناسب وعالي عن الأرض بمسافة مناسبة. طبعا لجو الغرفة، ممكن الغرفة تكون صغيرة أو كبيرة، فنحن رح نختار المحل المناسب للقفص ونعلقه. ويفضل يكون بعيد عن الشمس المباشرة وعن التيارات الهوائية. كمان لازم المربي يوزع العيدان والمجسمات بالقفص ويخلي بيناتها مسافات بعيدة لتساعد الأزواج على عملية التكبيس أو التلقيح. ومشان العش لازم نجهزه، ورح احط لكم رابط بصندوق الوصف كيف نحن رح نجهز عش لفراخ او لزوج الكناري حتى يحط فيه بيوضه والفراخ ان شاء الله بطريقة صحيحة للوقاية من الفاش والقمل والنموذ. بعد تجهيز العش منعلقه بزاوية من زوايا القفص،
ونضيف مواد التعشيش مثل خيوط الخيش والقطن. طبعا راح نحط لهم اياه بشكل متقطع، يعني نحط لهم اياه شوي شوي لنتأكد انه انتاية الكناري عم تلف العش وما عم تنكب الخيوط بأرضية القفص. ولازم يكون الجو هادئ ومعتدل الحرارة والرطوبة، ولازم المربي يكون عم يراقب الطيور بهاي الفترة لحتى يعرف الذكر الجاهز من الإنتاج الجاهزة، ويقوم بعملية تطبيق هاي الأزواج الجاهزة لحتى يحصل على زوج كناري بيقدر يستفيد منه بوضع البيوض والتفريخ. وما يبالغ بفحص الطيور كل ساعة، لأن الطيور بشكل عام تحتاج إلى الوقت الطويل. وبالنسبة لموضوع النظافة شيء مهم للكناري، لأنه هاي الطيور الله خلقها بتحب النظافة، ولازم القفص يتنظف مرة أو مرتين بالأسبوع حسب عدد الطيور اللي راح تكون موجودة بالقفص، أو إذا في فراخ أو لا، لأنه الفراخ راح تزيد بالفضلات بأرضية القفص. طبعا هذا الحكي مشان ما نقع بمشاكل مثل ما ذكرنا الفاش والقمل، لأنه بصراحة عملية التخلص منها والقضاء عليها رح يكون صعب كتير، وممكن ما تنطف ونضطر نبيع الطيور أو نخسرها. وبهاي الحالة رح توقف الأزواج عن البيض والتفريخ، ورح نخسر الموسم لا سمح الله، وممكن ترجع تقوم بعملية غيار الريش، يعني الطير رح يفك من جديد ورح نرجع لنقطة الصفر. والمربي رح يصير كل همه انه ينظف هاي الطيور من الفاش والقمل. مشان هيك نظافة القفاص والطيور وبخ القفاص كل اسبوع بخل التفاح رح يساعد بتعقيم القفاص وتغيير العش للفراخ كل مرة، ووضع اللبادة وبخ البودرة المخصصة للفاش والقمل على هاي اللبادة وبالعش رح تساعد بعدم إصابة الكناري وفراخة لا سمح الله. وبنجي لموضوع الإضاءة شيء مهم في بداية الموسم، يعني لازم نزيد مدة الإضاءة، لازم نخلي الضوء عند هاي الطيور فترة أطول لحتى تجهز بشكل أسرع وتقدر تعتني بالبيض والفراخ وتستقر بالإنتاج بهاي الفترة. وهيك إن شاء الله بنكون قدمنا ولو معلومات بسيطة يستفيدوا منها مربين الكناري والطيور بشكل عام إن شاء الله. طبعا لا تنسوا الإعجاب والاشتراك بالقناة والضغط على زر التنبيهات ليصلكم كل ما هو جديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.